السلام عليكم. دونك كنا توقفنا المرة اللي فاتت في لو رومبورسمون اون اون سول فوا. دونك غادي نحاولو ان شاء الله في هاد الحالة في هاد لا موداليتي هادي اننا نقومو ب الطابلو دامورتيسمون. دونك بالنسبة لينا دائما لو كابيتال اللي عندنا هو 100,000. سمح 100,000. بالنسبة لينا لانتيغي فهو دائما يعني كيساوي دونك لو مونطون ديالنا مضروب في 10%. مضروب دونك نمشيو نسيليكسيونيو 10%. فوالا اونطخي غادي تعطينا 1000 عفوا 10,000. دونك بالنسبة لينا هنا لامورتيسمون غادي يكون هو الصفر. هنا اوكان بايمون كي كونسيرن لامورتيسمون لأن لونتربريز قررت أنها غادي ترومبورسي 100,000 حتى لافان دو لا بيريود، بمعنى 100,000 غادي تجي هنايا. دونك هنا غتكون عندها 100,000. داكوغ. فيما يتعلق بلانويتي دونك هنا لامورتيسمون قلنا صفر، كنا عندنا صفر. لانويتي في هاد الحالة إذا غادي تكون كتساوي هي دونك هنا كتساوي لانتيغي بالضبط، لأن لامورتيسمون كيساوي صفر. دونك غتساوي لانتيغي والكابيتال دو على فان دو لا بيريود دائما غيبقى هو نفسو 100,000. غيبقى هو نفسو 100,000 لأن لامورتيسمون إيكالا زيرو. هكذا. دونك نفس الشيء بالنسبة لا دوزيام ليني، يعني حتى هي غادي تكون عندنا هنايا دائما الكابيتال غيبقى هو 100,000. لي زانتيغي غيبقاو هما تسميح. دونك هنايا في لا فورميل السابقة ما فيكسيناش لو طو، دونك نرجعو لهنا لا فورميل غادي نفيكسيو لو طو ديالنا باش تعطينا داكشي اللي كنقلبو عليه. دونك لانتيغي دائما غيبقى هو 10,000. لامورتيسمون دائما هو صفر، يعني اوكان امورتيسمون. لانويتي غتبقى هي 10,000 والكابيتال دو على فان دو لا بيريود يبقى دائما هو 100,000. دونك هاد المسألة هادي غادي تبقى صالحة إلى حدود يعني لا سانكيام اني، حدود لا سانكيام اني. وبالتالي هنايا نقدرو نحسبو لانتيغي ديالنا غيبقى دائما هو 10,000. لامورتيسمون إلى حدود لا كاتخيام اني إيكالا زيرو. دونك لانويتي دونك إلى حدود لا كاتخيام اني غتكون كتساوي 10,000 اللي هي المونطون ديال لانتيغي، يعني لانويتي كتكون كتساوي لانتيغي. ولكن في لا سانكيام اني غادي تنضاف هاد 100,000 على لانتيغي ديال 10,000 وتعطينا لانويتي ديال 110,000. وهنايا او نيفو ديال الكابيتال دو على فان دو لا بيريود اكيد غيبقى دائما 100,000 الى حدود لا كاتريام اني. في لا سانكيام اني غيكون توتالمون رومبورسي وبالتالي غيكون ايكال زيرو. الخاصية اللي هضرنا عليها دائما كتبقى صالحة، دائما لو كابيتال دو على فان au début de la dernière période égale l'amortissement. D'accord. مسألة أخرى لا سوم ديال لي زامورتيسمون كيف كتلاحظوا هنايا راه هي بالضبط 100,000، لأن في لي 4 بروميير اني كانت زيرو وهنايا عندنا 100,000. دونك بالنسبة لي زانويتي دونك عندنا لي 4 بروميير انويتي سون كونستانت والمونطون ديالهم كيساوي المونطون ديال لانتيغي 10,000 باستثناء لا سانكيام انويتي اللي المونطون ديالها كيساوي 110,000. دونك هنايا في هاد لو طابلو هذا كذلك باش يكون فالابل خاص تحقق فيه واحد المجموعة ديال يعني الخصائص. من بينها خصنا نلقاو ان لا فالور اكطويل ديال لي زانويتي خص تكون كتساوي لو كابيتال.
دونك هاد القاعدة هادي ديال لا فالور اكتويل دي زانويتي ايغال لو كابيتال، هاد القاعدة هادي خصها تحقق في جميع لي موداليتي دو رومبورسمون، وان شاء الله اون فا لا فيريفي في لي موداليتي كاملين. دونك بالنسبة لينا في هاد لا موداليتي هادي الا بغينا نحسبو لا فالور اكتويل ديال هاد لي زانويتي، دونك هنايا نقدروا نستعينوا باكسل، ونقدروا نحسبوه بشكل مباشر. دونك غادي نمشيو نشوفوا واش اكسل كيوفر لينا دي فورمول اللي غاي متعلقين بلا فالور اكتويل. دونك الا مشينا لهنايا غادي نلقاو effectivement غادي نلقاو calcul la valeur d'un investissement du montant d'une total d'une série de remboursements futurs. دونك غنختاروا هاد الفا فورمول ديال لا فالور اكتويل. دونك هنا كيطلبوا منا اننا نمونسيونيو لو طو. دونك لو طو عندنا هو 10%. لو نومبر ديال لي بيريود دائما هو 5. La valeur et le montant de remboursement de chaque période peut être changé durant toute la durée de l'opération. هنا مالوروزمون ما نقدروش نخدمو بهاد لا فورمول هادي، لان هنايا كيطلبوا لنا ان لو مونطون يكون فيكس. Le montant du remboursement pour chaque période, ce montant ne peut pas être changé durant toute la durée de l'opération. Donc هاد لا فورمول هادي للاسف نقدروا نستثمروها، ولكن في حدود غير بالنسبه لي 4 بروميير انويتي، لان لي 4 بروميير انويتي هما اللي كونستانت. دونك لي 4 بروميير انويتي اللي هما كونستانت، دونك بالتالي ما غاديش نستعملوا هاد لانويتي، غادي نضطروا اننا نحسبوا حساب اللي يكون مباشر. دونك الحساب المباشر بالنسبه لينا، دونك هنايا كنطبقوا لا فورمول ديال لا فالور اكتويل ديال اون سيري دي زانويتي. دونك عندنا هاد لي 4 بروميير انويتي سون كونستانت، دونك غنستغلوا هاد المساله هادي وغادي نحسبوا بالطريقه يعني ديال، دونك كناخدو لانويتي غنضربوها، دونك نفتحو قوس في 1 ناقص ناقص 1 زائد لو طو اللي هي 1.1، لأن 1 زائد 10% هي 1.1 أس ناقص لا بيريود اللي عندنا هنا هي 5. لا سمح، لأن 4. دونك عندنا لي 4 بروميير انويتي، دونك غادي نستعملو غير 4 سونس 4 باردون مقسومة على لو طو اللي عندنا هنا هو 10%، يعني 0.1. نستأنفو لا فورمول، غتبقى لنا لا ديرنيير انويتي اللي هي 110,000، خصنا نأكتواليزيوها. دونك il faut la multiplier par 1,1 دايما 1 plus le taux à la puissance moins 5. L'annuité il va parcourir 5 ans, il va parcourir 5 périodes. Donc on va la multiplier par 5. Donc غادي نشوفوا واش غتعطينا. خصها نورمالمون هاد لا فورمولا هادي خصها تعطينا 100,000. دونك اونطري ايفيكتيفمون كيف كتلاحظوا هنايا عطاتنا 100,000. دونك هنا كنقدروا نقولوا بان كاينه اون ايكيفالونس. دونك هنا نقدروا ايغال لو كابيتال ولا لومبران، مونطون دو لومبران égal montant de l'emprunt, le montant du capital. وبالتالي غنقدروا نستنتجوا ان سمح هنا montant capital là de l'emprunt c'est la même chose. دونك هنا نقدروا نقولوا بان كاينه اون
ايكيفالونس. بيان سور ليكيفالونس تقدر تحقق كذلك حتى بلا فالور، بالكالكول ديال لا فالور اكيز. دونك كنكتفيو بهذا القدر، والى فيديو لاحق ان شاء الله.